بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة وإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها أنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.